انزلي لتحت بدنا نحكي. العمر إلك حضرة الدكتورة، أخوكي دخل جهنم. وإذا صرنا أصدقاء لصالحنا نحن الاثنين. علا، يحيى شو سوى فيكي؟ ابنة السفير، يومياً 7 المساء على LBCI.